Okay، قول لي بشحال ال outfit ديالك؟ عندي Common Project Archie Low 450 دولار. هذا All Saints، yeah، All Saints وقال 170 دولار، All Saints Cigarette. وهذه Undercover ديال ذاك خونا John Takeshi، وقيلا 1650. دولار؟ 1650 دولار. ونضادر؟ نضادر Salt وقيلا 500 دولار، made in Japan، مصوبين بيديهم في Japan. Omega Aqua Terra Seamaster 15000 gauss، 15000 جاوز، زعما كتستحمل المغناطيس طالع. المغناطيس. واحد 6500. دولار. اه، 6500 دولار. والريحه؟ اه، الريحة حتى هي. ياك؟ الريحة Le Labo Neroli 36. قولي لي اللي تقدر تعطينا شي نصيحة ديال ال style شنو؟ ما تلبسش لوغوات، فهمتي؟ ما تشيش ماركة وتكتب اللوغو كبير ما كبانو، ويكون عندك خياط، مهمة صاحبي، ديما يكون عندك شي خياط tailleur اللي مريقل. باش يجي داك الشيء قدك. اه، صعيب شي حاجة تجي 100% قدك تماك، ما كاينش حاجه، مادام ماشي standard في ال forme ديالك. انت ما عندكش مع داك الشيء oversize؟ لا، ما عندي واحد الخياطة كنت نتعامل معاه منذ نعومة اظافري، كيصرع لي اللعيبات كيجيني مع le corps ديالي، حيت le corps ديالي ماشي هو le corps ديال المانكان اللي باع لي هذا. قول لي شي dédicace الخياط. اه، التامي legendary، legendary، والله الا تساليت العالم. dédicace للسي تامي. هاي.